هاي قبة وهاي قبة، والمسافة بينهن تنعد قياس، ولا محط رجلين تصبح من نزور. شنو الحكمة وتنترس هالساحة ناس. المناير مصدر البث للسماء، اعتقد بيناتهن خط التماس، والضريحين ببقع من الجنان، لأن جبرائيل دق لهن أساس. داخل القبرين من تدخل تطوف، تشعر تحيطك ملايين النفوس، تحس بملاك السما بصفك تزور، أو تسمع الترتيل حتى من الرؤوس. داخل القبرين من تدخل تطوف، تشعر تحيطك ملايين النفوس، تحس بملاك السما بصفك تزور، وتسمع الترتيل حتى من الرؤوس. والعجيبة حلوقنا تعوف الوجوه، وتعتني العتبة وتظل بيها تبوس. منين مصدر هالمحبة وهالولاء؟ منين مصدر هالمحبة وهالولاء؟ إلها تركيبة عجيبة بهالنفس، ترفع جفوفك على حساب الدعاء، جف علي الكرار سالمهن تحس. الزيارة الجامعة تأملها زين، وشوف من هاي البلاغة اش تقتبس، تقرأ بيها وتحس تلميذة تصير. جعفر الصادق نطاك أعظم درس. تأمل الموقع مكانه شقد عجيب، تأمل الموقع مكانه شقد عجيب، بين هالقبرين موجود ارتباط، ما تحس تعبان وانت شقد مشيت، بس تفوت الكربلة تحس بالنشاط، تحس نفسك مرتفع لما تزور، تحس نفسك مرتفع لما تزور، بين جدمك والأرض ماكو اختلاط. زور ابو السجاد وتعنى الكفيل، تنحسب عد الله عديت الصراط، تنحسب عد الله عديت الصراط.